تمر عليك ايام تحس فيها انك انت ضايع، يبدا يومك وما عندك اي فكره ايش بتسوي في هذا اليوم. المهمه والاشغال تجيك بشكل عشوائي بدون اي سابق انذار، واذا انتهيت منها تجلس بفراغ كبير، انتاجيتك ضعيفه ودك تسوي اشياء كثير لكنك مو عارف ايش هذه الاشياء بالضبط. افكار عشوائيه، ايام عشوائيه، حياه عشوائيه. العشوائيه بشكل عام تسرق كثير من وقتك وتخلي يومك قصير بشكل ما تتصوره، والمشكله الاكبر هي انها تحدد مستوى ابداعك وتقدمك. احيانا يكون عندك افكار ابداعيه لكن ما تحصل الوقت المناسب انك تعطيها حقها، او يكون عندك اشياء جميله ودك تسويها لكن ما تقدر تسويها بسبب ضيق الوقت والعشوائيه. العشوائيه تقلل من فرصك في كل مجالات حياتك. اذا ما كان عندك CV وحساب لينكدين منظم ما راح تنقبل في اي وظيفه، واذا ما عندك ملف اعمال منظم ومريح لعين العميل ما حد راح يشتري خدماتك. اذا قدمت بحث مليء بالمعلومات المفيده لكنه كان غير منظم الدكتور ما راح يعطيك الدرجه كامله. وهذه كلها مجرد امثله، ونفس الشيء يطبق على كل مجالات حياتك، لان حرفيا التنظيم يدخل في كل شيء. افكار منظمه، يوم منظم، حياه منظمه. بهذا الترتيب البسيط تنظم حياتك. إذا فعلا بدأت تنظم حياتك راح يكون يومك أطول وإنتاجيتك أعلى، وهذا يعني تقدم أكبر. حرفيا راح تقدر تسوي أشياء ما كنت تقدر تسويها قبل، وراح تصير أفكارك مرتبة، وهذا يخفف عنك حمل التفكير الزايد ويعطيك مساحة إنك تفكر بأشياء أكثر أهمية. وطبيعي هذا يأثر إيجابا على حالتك النفسية وبيخلي نفسيتك أفضل. هذا غير أن الضغوط النفسية بتروح وبتحس إنك أخف وصرت تتحكم بأيامك بدل ما كانت هي اللي تتحكم فيك وتمشيك بكيفها. جربت قواعد وطرق كثير لتنظيم الوقت واغلبهم كانوا معقدين او ياخذ وقت طويل، لين حصلت افضل طريقتين وجربتهم لمده طويله وبصراحه اعطوني نتائج مره ممتازه. كل الطرق اللي بشاركها لك سهله وما في اي تعقيدات وما تاخذ وقت طويل. واكثر شيء يساعدك على تنظيم حياتك هو التخطيط. ممكن يجي في بالك ان التخطيط عباره عن اشياء معقده وجداول وتواريخ، لكن لا، الطرق اللي بشاركك اياها هي اسهل من كذا بكثير وما في اي تعقيدات. والتخطيط يعتبر من ضمن مهاره اداره الوقت، واللي يعني انك راح تستفيد من عده نواحي: حياه منظمه واداره الوقت وانتاجيه اعلى، وكلها تساعدك في تحسين جودة حياتك وتخليها أفضل. في هذا الفيديو راح أوريك طريقتين سهلة راح يساعدوك كثير في تنظيم حياتك وراح تاخذ نتيجة ممتازة، وبصراحة كل طريقة أسهل من الثانية. وسويت لك قالب نوشن فيه كل الأشياء اللي تحتاجها عشان تستفيد من هذه الطريقتين وتنظم حياتك، وراح أشرح كيف تستخدمه بصورة مبسطة. أول طريقة هي التخطيط اليومي. التخطيط اليومي راح يسهل عليك ويعطيك نتيجة فعلا سريعة، ومن أكبر فوائد التخطيط اليومي إنه يعطيك نظرة عن يومك وراح تعرف كيف راح يمشي. الطريقة هذه ما راح تاخذ منك أكثر من 3 دقائق يوميا، وهذا اللي يخليها سهلة عليك وتقدر تسويها دائما. التخطيط اليومي هو عبارة عن انك في نهاية يومك تحط 4 مهام، 3 منهم يكونوا مهام يومية عادية، والمهمة الرابعة تكون مهمة شديدة الأهمية ولازم تصب عليها كامل تركيزك وتخلصها بنفس اليوم. يعني بالإجمالي 4 مهام. تكون هذه مهامك على حسب طبيعة عملك. مثلا إذا كنت طالب ممكن تكون مهامك الثلاثة عبارة عن: المهمة الأولى مذاكرة، والمهمة الثانية حل الواجبات، والمهمة الثالثة مراجعة الدروس. المهمة الرابعة اللي تصب عليها تركيزك وضروري تخلصها نقول مثلا تذاكر الاختبار. وإذا مثلا كنت تشتغل عمل حر تكون مهمتك الأولى تسليم المشاريع الجاهزة، والمهمة الثانية استقبال الطلبات، والمهمة الثالثة تغذية بصرية. ومو شرط تكون مهامك تخص الدراسة أو العمل، ترى عادي تكون مهامك مهام حياتية عادية. مثلا تكون واحدة من مهامك انك تصل رحمك، او تسلم على صديق، او تجرب شيء جديد، او حتى تسوي شيء انت ودك تسويه من اول. شخصيا غالبا المهام اليومية تكون عبارة عن جلسة اجتماع، او اسوي شيء ودي اسويه من اول، او اتعلم شيء جديد، وعلى كذا كل يوم يختلف عن اليوم اللي قبله. لك كامل الحرية في اختيار مهامك، لكن الشرط الوحيد انك تخطط وتحط 4 مهام. طيب ايش هي الادوات اللي تساعدني على التخطيط اليومي؟ عندك 3 ادوات. الاولى انك تجيب ورقة وقلم وتكتب المهام اللي عليك، ويوم تنتهي من اي مهمة تحط جنبها علامة صح. والطريقة الثانية نفس الشيء لكن بالجوال، تكتب المهام اللي عليك وتحط جنبهم علامة صح نفس اللي بالصورة. والطريقة الثالثة هي عن طريق قالب نوشن اللي راح اشاركك اياه. وانا شخصيا استعمل طريقتين، احيانا اكتب مهامي في ملاحظات الجوال، واحيانا استعملها في قالب نوشن، وكلهم اكيد يعطوك نفس النتيجة. التخطيط اليومي طريقة مرة سهلة وخالية من التعقيد، وما تاخذ منك اكثر من 3 دقائق يوميا، وتقدر تلتزم فيها بسهولة. لا تخلي عقلك يهزمك ابدا ويقنعك انها صعبة، لان ترى عقلك راح يرفض اي تغيير سواء كان سلبي او ايجابي، وهو عدوك في رحلة التغيير. ملاحظة مهمة، حاول انك ما تزيد عن 4 مهام، لان في حال زدت راح تبدا تحس انه عليك اشغال كثير، وهذا راح يخليك تتكاسل وما تعرف في اي نقطه تبدا بالضبط، وفي الاخير ما راح تبدا في اي نقطه وتتكاسل وترجع للعشوائيه من جديد. ملخص التخطيط اليومي: في نهايه اليوم حط لنفسك 3 مهام، ومهمه واحده منفصله تصب عليها كامل تركيزك، وكلهم تسويهم غدا، ومهامك غالبا تكون على حسب طبيعه عملك او دراستك. والتخطيط اليومي ما ياخذ منك اكثر من 3 دقائق يوميا، ويعطيك نظره واضحه ليومك وراح تعرف ايش تسوي بالضبط. وحاول انك ما تزيد عن 4 مهام. ثاني طريقه هي التخطيط الاسبوعي. التخطيط الاسبوعي خفيف وتسويه مره واحده في الاسبوع، وهذا اللي يخليه سهل، وعاده ما ياخذ منك اكثر من 15 دقيقه في الاسبوع. والتخطيط الاسبوعي راح يخليك عارف ايش بتسوي الايام الجايه، وما راح تنسى المهام اللي عليك، وهذا الشيء يساعدك في التنظيم والانضباط. ولا ننسى انه من ضمن مهاره اداره الوقت. التخطيط الاسبوعي عباره عن انك تحط مهام لاسبوعك بالطريقه اللي تناسبك، وتحط المهام اللي لازم تسويها وترتبها على ايام الاسبوع. فمثلا انا دائما عندي يوم الاحد احضر المحاضره اللي علي، واشوف ايش الملاحظات والانجازات وغيره. مثلا يوم الثلاثاء اسجل نباتات واصور وامنتج وغيره، وعلى كذا في جميع ايام الاسبوع، لكل يوم مهام مختلفه عن غيره. لميزة التخطيط الاسبوعي هو انه يعطيك نظره اوسع لايامك القادمه، ويخليك تعرف في اي يوم انت فاضي او مشغول، وهذا يخفف عنك الضغط. يعني مثلا لو جوك اصحابك يقولوا لك خلونا نخرج نتمشى،
انت وقتها تعرف اذا تقدر تروح معاهم او لا، لانك نظمت اسبوعك وعرفت في اي يوم انت فاضي وفي اي يوم انت مشغول، والضغط والتوتر بيخف عليك. وتحتاج بس انك تلقي نظره سريعه بشكل يومي على مهامك الاسبوعيه، واي مهمه انجزتها حط عليها علامه صح. وعشان تخطط لاسبوعك تحتاج برامج مثلا زي جوجل كاليندر او تيك تيك او نوشن، لكن في القلب اللي بشارك اياه راح تحصل التخطيط اليومي والاسبوعي بشكل مبسط وسهل، وتقدر تخطط على راحتك بكل سهوله. وانا شخصيا استعمل هذا القالب لمده طويله واعرف النتائج الرهيبه اللي بتحصلها بعد استعمالك له. ولا تشيل هم القالب، ترى مجاني. وقبل تروح لشرح القالب بعطيك ملخص النقطه. التخطيط الاسبوعي يسهل عليك ويعطيك نظره واسعه لايامك القادمه، ويخفف عنك الحمل والضغط والتوتر، لانك راح تعرف في اي يوم انت مشغول وفي اي يوم انت فاضي، وتقدر ترتب ايامك بالطريقه اللي تناسبك وما ياخذ منك اكثر من 15 دقيقه اسبوعيا. وتحتاج تلقي نظره سريعه عليه بشكل شبه يومي. بعد ما تحمل البرنامج في الجوال او الايباد او اللابتوب، روح ادخل على رابط القالب اللي حطيت لك اياه في الوصف. اول ما تفتح القالب راح يجيك بالشكل هذا، تروح فوق على اليمين اضغط عليه وسوي دوبلكيت. بعدها القالب بصوره مباشره راح يجي عندك في البرنامج، وبتحصل كل شيء جاهز قدامك. وبتحصل على اليسار نموذج التخطيط اليومي واللي هو 4 مهام، وتقدر تكتب هنا كل المهام اللي عليك، ويوم تخلصهم حط عليهم علامه صح. وفي اقصى اليمين بتحصل نافذه اسمها تنظيم الاسبوعي، ادخل عليها وبتحصل جدول التنظيم الاسبوعي. وتحت رقم كل يوم راح تحصل علامه زايد صغيره، اضغط عليها عشان تضيف مهام جديده، وتقدر تسمي المهمه وتحط عليها الايموجي اللي يعجبك. وبعدها راح تجيك المهمه في الجدول بالشكل هذا. اذا رحت على يمين او يسار المهمه بدك تمددها لايام الاسبوع، فمثلا تقدر تحط مهمه واحده تسويها على 3 ايام. جربت طرق كثير للتنظيم واغلبهم كانوا معقدين او ياخذوا وقت طويل، لكن التخطيط اليومي والاسبوعي اشوفهم الافضل، سهلين وبسيطين وما ياخذوا منك وقت طويل. شاركتك الطريقتين اللي استعملهم بشكل دائم لمده طويله، وانا متاكد من فعاليتهم انهم راح يعطوك نتيجه مرضيه. تذكر تنظيم حياتك راح يسهل عليك بعد الله بشكل كبير، وراح يختصر عليك كثير، ومن ضمن مهاره اداره الوقت، يعني راح تستفيد من عده نواحي: تنظيم لحياتك واداره لوقتك وانتاجيه اعلى. والتنظيم واداره الوقت كلهم يبداوا من هنا. والتخطيط اليومي والاسبوعي كلهم عباره عن خطوات صغيره يساعدوك للوصول لاهدافك، من كل خطوه محسوبه حتى لو كانت صغيره او لا تكاد ترى. وزي ما اقول لك دايم، هذه الخطوات الصغيره يوم تتراكم راح تبدا تغير حياتك وتحسنها للافضل. بالتوفيق.